Yo la famille، البانديراس رايدر كيقول لكم مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم اخوتي صبات شوية ديال الشيوا، كنت بغيت نخرج ندير لكم فيديو بكري شويه، ولكن شاءت الاقدار انني نخرج حتى لهاد الوقيته هادي. الصراحة عادي انني نخرج وكاينه الشتا، غير المشكل الوحيد اللي كيكون عندي هو الكاميرا. الكاميرا ما يمكنش ليك تكاشيها كاع على الماء، parce que القطيرات غادي يبداو يضربوا وما غيخصني à chaque fois نبقى نمسح كاميرا، يعني ما افيرش. هاد البلاصة اخوتي راه كنبدا الفيديوهات منها ديما، حيت هنا فين كنسكن، هنا كاين فين تسرح الموتور، كاين بزاف ديال الحوايج. داكشي علاش الفيديوهات الاولين الغالبية فيهم غادي تكونوا كتشوفوهم في هاد البلاصة هادي اللي خلينا اللور. تما تقدر تدور بموتور يعني وتهضر، تاخذ راحتك، بلا ما يسخن لك الموتور، بلا ما حتى شي حاجه. داكشي علاش كنت كنختار هذيك البلاصة تقريبا في كاع الفيديوهات ديالي. ودابا خوتي غادي نمشيو نديرو شوية ديال l'essence، شي بركة ديال l'essence، باش نمشيو ندوزو شي عشية زوينة ونديرو شي vlog نقي اليوم. الاخوان اللي جداد مرحبا بهم، والاخوان القدام تا هما مرحبا بهم une autre fois. الدراري ما تنساوش ليا ديك like، راه vraiment هي اللي كتموتيفيني وكتخليني ندير فيديوهات بزاف، حيت كل ما لايكيتي الفيديو كل ما المحتوى غادي يوصل للناس كتار، وكل ما انا حتى انا غادي نتموتيفا باش ندير حوايج جداد، و هكا غادي تعاونني وغادي تعاون حتى انت راسك من اجل تحسين المحتوى. انت باينة كان عندك موتور انت. ناري الدراري، يعقوب منصور عالمو بوحدو. انت راه ما كتركزش في هاد ال quartier هذا. الدراري باغيينك تدورهم، ما كرهتش اخوتي نديركم كاملين مورايا وندور بكم شي نهار، ولكن راه مرة هكا ومرة هكا، يوم معك ويوم عليك. دابا خوتي من بعد ما درنا شوية ديال l'essence وتكلمنا على شي لعيبات، نمشيو نجيبو شي دوره. ال chantier راه ناشف واخا تيزلق شوية. اظن دابا سخنوا الروايد بعدا شوية، يقدر واحد يكسيري على الموتور بلا ما يخاف. الحلقة اللي فاتت اخوتي تكلمنا على ال RPM، يعني عدد الدورات ديال المحرك. واليوم كنفكر باش نتكلم لكم على حاجة اخرى اللي هي les pneus. مازال غادي نرجع ونتكلم على les pneus d'une manière pertinente et subtile، يعني غندققوا في الموضوع اكثر واكثر. غير هو انا دابا غنستغل الفرصة انني فوق الموتور وغنتكلم على داكشي اللي كيبان ليا فوق الموتور. les pneus اخوتي بالنسبة للناس اللي جداد في عالم الدراجات النارية ما تكسيريوش بهم بزاف وما تكيوهمش في شي virage ولا في شي بلاصة بحال هكا، واخا تكون كتعرف تسوق مزيان وكل شيء، حتى يكونوا سخان. دابا راه شي شوية سخان، مازال ما وصلوش للحرارة اللي نقدر ندير بهم اي حاجة بغيت، mais quand même. والناس اللي عندهم خبره في الدراجات راه غيلاحظوا هذه المسالة هادي. ال pneu منين كتكون مولف كتاكسيليري عليه لواحد ال vitesse وكتضرب عليه freinage وكيكون الموتور باقي بارد والحرارة ديال البنوات مازال باردة، فكيكون الموتور بحال شوية تيزلق. والناس ذوي الخبرة راه غيلاحظوا هذه المسالة هذه وغادي يكونفيرميوها لكم في التعاليق. لكن الا سخنتي ال pneu مزيان، يعني بقيتي كتكسيري وتفراني عليه، اولا بقيتي شاد به واحد الطريق continue، فهاد ال comportement كيتبدل، يعني كتكون جايب واحد السرعة اللي ربما كبر من هذيك اللي زلق بك فيها في الاول، وكتفراني وال pneu كيفراني معك، يعني ما كيزلقش بك. وهاد الحاجة راه ما كيعرفوهاش بزاف ديال الناس اللي مبتدئين، وبعض المرات كتكون هي السبب في des accidents اللي كيكونوا خايبين. سمحوا لي اخوتي على الصوت ديالي اللي كيتسمع بحال هكا، راني مريض مخنوق، ولكن ضروري نركب على ال moteur، même si المرض، même si اي حاجه. والناس اللي مبلين راه كيفهموا هاد القضية هادي. au moins بعدا ديك مرة في السيمانه، هو الباقي اصلح. وقت ما جا الخير يجي. donc الاخوان سمحوا لي على ود هاد الصوت ديالي البشع شويه. هنا راه كاين شوية ديال الزليق، الدنيا مازال فازقه، على ذلك غادي نسرحوا هاد الجهه. كما كتعرفوا اليوم راه عيد الاستقلال والدنيا عامره، كنت غادي ندور من هاد الجهة هادي ومشي نيشان، ولكن تفكرت ان جهة الودايه غيكون عامر، donc من الاحسن انني نمشي شي جهة اخرى. alors اخوتي كما قلت لكم البنوات ما حدهم كيسخنوا وما حد ال performance ديالهم كيتزاد، وعاوتاني ما خصهمش يسخنوا لواحد الحرارة اللي كبيره، بحال مثلا ملي كتكون مكسيري شوية على الموتور، يعني كتكون غادي بواحد 200 الفوق وهذا، وكتبقى شاده مكسيري على الموتور نيت، راه كيكون ال pneu surchauffé، بمعنى انه كيفوت هذيك الحرارة اللي normalement كيخدم فيها في الحالة الطبيعية. داير كيقرا معايا شافني اهلا، وقفت باش نتلاقى مع الدري كيقرا معايا. هانيه عرفتي شنو وقع؟ وقفت، ها هو الدري كيقرا معايا دابا، وقفت قلت له وقفت باش نسلم عليه، انت قلتي لي فينا انس، انت قريتي معايا في البشي، حماق العلمي هذا، واش عشيري؟ انا قرا معايا في الابتدائي. ناري ناري شي حوايج طراو في الدنيا. هانيه ça va، الله يحفظك ليا، سير الله يسهل عليك، الله يكبر بك اخويا عثمان، الله يحفظك. حتى نتباشروا. فين حبيبي كدور؟ طلع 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 باش نشرح لك واحد المسالة، الا زيرتي عليا راه غادي غير نطيحو، فهمتيني؟ خليك موسع. والله الا الحماق العلمي هاد اللقطة اللي طرات ليا اخوتي. جي نسلم على الدري كيقرا معايا في هاد العام، تتلاقيت مع الدري هزيت فيه عينيا، قرا معايا في الابتدائي. هاني اخي عبد الصمد، هاني اخي عبد الصمد، يتوب عليك العز. كنتي عم سركل قول لي العز. مزيان مزيان الواحد يتسركل، ومزيان الواحد يتسركل bro. انا لقيتيني كنصور vlog كنهضر مع la famille، انت شاد مزيان شوية. ها عندك لوحنا؟ كيفاش عندك لوحنا؟ غنخليك في الزنقة. شحال دير البساله في القسم؟ شحال دير البساله في القسم؟ لا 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 تروسه ديالك كاملة غتكريها ليا لمدة شهر. ها فابور؟ لا لا ما تخافش، ما نحطكش هنايا، باقي الحال قالك نحطك هنا. ها ايوا وسع عليا باش ما نطيحنيش وصافي. قال لك حطني هنايا. بحال هاد اللعيبات هادو ديال اللي درت دابا وانا معايا الاخ، لا ينصح به الا اذا كانوا الشروط، ومنها السخونيه ديال les pneus، السخونيه ديال الموتور، و l'équipement، كلشي يكون داير l'équipement ديالو على باش تكون الامور هانيه. كل واحد فيكم يكون لابس ال protège و l'équipement ديالو بحال هكا، حتى لا قدر الله وقعت شي حاجة الانسان ديما تيكون على بال، ماشي بحال بنادم عريان. Bro انا غنكسيري ياك، غادي نهبط l'autoroute ياك؟ انا خصني غير هنايا صافي، وما يمكنش نهبطك ب l'autoroute غنكسيري بزايد، وخصك تكون لابس. لا خصك غير تكون لابس شي لعيبة وصافي. المهم العشية نتلاقاو ونتقهواو وصافي. ال sunset اخوتي في الطريق، يعني هكا قدامك ال sunset وغير الطريق عنده حتى هو واحد الطعم خاص. انصحكم بتجربته. À part sunset اللي كيكون حدا البحر. So احسن sunset اخوتي غادي نشوفوه دابا هو هذا على l'autoroute. خليوني من داك ال sunset ديال البحر، صراحة كله الطعم ديالو، ولكن هذا عنده طعم خاص. انا خوتي جاي لهنا على ود هاد اللقطة هادي. الحياة دير الموتور sixième RPM في 5 6. تحياتي الحاج، باينة كان motard، عطاني ال salut motard. ما عرفتش اخوتي واش كيبان لكم ال sunset من هنا. اتمنى انه يكون كيبان لكم مع الاشجار والحياة. على ذكر les pneus اخوتي، على ذكر les pneus، دابا فاش كسيري تحتاج بالموطور بحال كيترعد شوية، حيتاش ال pneu اللوراني مفشوش شوية، ما دزتش نفختو كينقص ليا. ودابا تقريبا 5 ايام ما هزيتش ال moteur، donc كيبقى ينقص ليا ال pneu. وردوا البال مع هاد القضية اخوتي، ديما ما تكسيريو الموتور تيكون ال pneu معبور، sinon غادي يطرى لكم un guidonnage. والله ينجينا وينجيكم كاملين من ال guidonnage. ما تبغيش العدوك اخوتي. كان طلع لي واحد النهار بواحد الموتور، ما كانش عندي كاميرا، ولكن حفظني الله، vraiment حفظني الله. هذا راسكم، راقبوا اموركم وشوفوا معايا ال sunset. والله حتى الحياة بالله. المهم الدراري، انا خرجت اليوم غير باش نوريكم ال vibe ديال هاد اللقطة هادي، وكيف العادة البانديراس رايدر امام هذا المنظر الجميل كيقول لكم j'espère que tout va bien، وتهلاو ليا في روحكم، وما تنساوش ديك like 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 like، راه هي اللي كتخلينا نتموتيفاو ونديرو فيديوهات اكثر واكثر. تهلاو ليا في روحكم.